Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Donc, dans le cadre du cours en ligne, nous allons commencer dans cette vidéo, Inch'Allah, l'explication concernant la comptabilité internationale. Donc, d'abord, je voudrais remercier quelques amis qui عاونونا باش نلونسيو هاد لا فيديو هذا. شيماء، أيوب. دونك حاولوا يعاونونا لانه كانت عندنا بزاف ديال الخدمه، كان عندنا بزاف ديال لي كور، كانوا بزاف ديال لي زوبستاكل، سيرتو كو هاد لا ميثود هادي لي هاد لا ماتيير اللي جديده وما كناش حاطينها في لو بلان باش نلونسيوها. مي auprès de la demande ديال quelques étudiants on a décidé Inch'Allah باش نديرو فيها حتى هي نعطيوها حقها شويه. Donc, à la baraka Allah. Donc, la comptabilité internationale. Donc, d'abord, il faut faire la distinction entre les normes nationales et les normes internationales. يعني كنتكلم على la comptabilité internationale، كنتكلم على les normes internationales اللي عاد ولينا كنسمعوهم من بعد 2000 عاد ولينا كنسمعوهم في ليكونومي. هاد لي نورم هادو جاو باش يعطيونا واحد لا كونطابيليتي، باش يعطينا واحد لا كونطابيليتي اللي هي انترناسيونال. سيتادير كو عندي دي نورم اللي كيحاولوا بار اكزومبل الا كنتي انت كتحسب لامورتيسمون في المغرب، دونك ميم ميثود غادي نحسبوا بها لامورتيسمون في الجيري، في تونس، في ليجيبت اكسيتيرا. دونك حنا اون سي كو بانهم les pays sont divisés entre deux، كاين لي فرانكوفون و لونغلوفون. دونك هادو سواء كتكون واحد لا كونطابيليتي اللي تابعه للفرانكوفون و لونغلوفون، دونك حنا تابعين للفرانكوفون. مي في لي نورم انترناسيونال كنلقاو واحد لي نورم اللي هما كيجمعوا لنا لي كونطابيليتي، كيجمعوا واحد لي نورم اللي كيعطيونا واحد لا كونطابيليتي وحده. هاد بارمي لي زافونتاج ديال هاد لا كونطابيليتي هادي كتخلي لي زاكسيونير اللي يقدر يكون بانه انا بورت كيل بي يعرف لا سيتياسيون ديال ديك لونتربريز، ويعرف كيفاش لي نورم اللي كيحكموا في ديك لونتربريز، وكيفاش لي زيتا سانتيز ديال ديك لونتربريز. دونك اول حاجه عندنا هو الكود جينيرال دو نورماليزاسيون كونطابل. دونك هو هاد الكود جينيرال دو نورماليزاسيون كونطابل هو كيجيري لا كونطابيليتي ناسيونال ديالنا. وكاينين لي نورم انترناسيونال اي اس دي اف ار اش. دونك هاد لي نورم فيهم يا بليزيور نورم اللي كاينين، وبارمي هاد لي نورم اللي غنشوفوا بزاف. دونك اول واحد غنبداو به هو لي نورم ديال لي اي اس 16. دونك هذا كيكون كونسيرن لي زيموبيليزاسيون كومبوريل. دونك غنعطيو لا ديفينيسيون. الوغ دونك هنا كاين واحد الفوتوغراف. دونك ce sont des actifs. Donc les normes l'IAS définit les immunisations corporelles comme des actifs détenus par une entreprise, soit pour être utilisés dans la production ou la fourniture de biens et services, soit pour être loués à des tiers. Donc هذا هو la définition اللي كيعطينا هاد لي نورم كيعطينا باغ لي اس 16. دونك لي زيموبيليزاسيون كومبوريل حنا كنعرفوا بانهم راه سون كلاسي دون لا كلاس 2 بور لونتربريز و سون ديستيني à la production, sont destinés à fournir des biens ou des services. Donc ne sont pas destinés à la revendre. Donc كنلقاو ميم ديفينيسيون اللي كيعطينا هاد لي اس 16. الوغ هنا غادي نشوفوا كيفاش نقدروا نديتيرمينيو واحد لو كو داكيزيسيون ديال واحد لي موبيليزاسيون. دونك انا حاولت يكون الكور صادابتي على حساب هادوك لي كان اللي عطاكم البروف، لانه في ليكزامان داكشي اللي كتلقاو هادو هما لي كان اللي كيكونوا. Donc la détermination du coût d'acquisition. On sait bien que le coût d'acquisition selon le code général de normalisation comptable هو le prix d'achat ديال واحد l'immobilisation. هو كنسميوه le coût historique ou bien كنسميوه بانه le coût la valeur comptable ديال واحد l'immobilisation. Mais هنا غنلقاو la différence. Donc, selon l'IAS, le coût d'acquisition est le coût engagé pour mettre en service d'un actif. Donc, le coût engagé pour mettre en service d'un actif. Donc, خصنا نفهموا هذه المسألة بزاف ديال كيفاش بأنه le coût engagé pour mettre en service d'un actif. Donc, je vais vous donner un exemple li simple. Par exemple, غادي نقول لك غتشري une machine. هاد لا ماشين هادي غتشريها من l'étranger. دونك من غتشريها من ليترونجي شنو هما لي كو
va être supporté باش توصل عندك هاد لا ماشين. اول حاجه هو البري داكيزيسيون. لو بري داكيزيسيون سيتادير هذاك هو لو مونطون بايي بوغ ديتونير ديك لا ماشين. دونك واش سي بون غتحبس المساله هنا؟ نو. tu vas payer des autres charges telles que droit de douane, donc tu vas payer l'assurance de l'aérien, tu vas payer le transport, donc عاد كاينه لا تي في ا. دونك هادو ليكو كاملين. الوغ ملي غتوصل عندك انا لا ماشين باغ اكزومبل لو بري داكيزيسيون ديال لا ماشين هو 5000 مي افيك Sico vont augmenter le prix d'acquisition. Donc augmenter le prix d'acquisition. Donc tu dis la machine راه ما تقامش عليك ب 5000 donc تقامش عليك par exemple ب 16000 ou bien 18000. donc ça dépend على حسب هذوك اللي كل شحال كيساويو. دونك في الاي اس في لي نورم الاي اس كياخذ لنا بعين الاعتبار هذوك اللي يكون لي اونغاجي كيقول لك بانه لا ماشين خصها تسجل بدوك لو كو كامل اونغاجي بور ميتر اون سيرفيس. يعني خصها باش هذوك لي كو كامل اللي نتايا اللي انت لي كو اللي خلصتي نتايا باش توصل عندك ديك لا ماشين. دونك لي كو اللي خلصتي كتلقى بينهم باغ اكزومبل كاين دي كو اللي هما عطانا لو دروا هاد لي اس باش يكونوا. دونك بارمي هاد لي كو عندنا هو لو بري. دونك هنا كاين فوت لو بري عندنا لو بري داشا. دونك لو بري داشا سي لو بري داكيزيسيون زائد لا تي في نو ريكيبيرابل. دونك ان شاء الله في هاد لاني هادي vous allez étudier la fiscalité et TVA non récupérable, la différence entre TVA récupérable et TVA non récupérable. Donc la TVA non récupérable, c'est-à-dire que ما غاديش تريكيبيري TVA. tu as acheté هاد البيان هذا بالTTC و tu as payé la TVA وما عندكش لو دروا باش تفاكتوري التيفيا. دونك هنا كتكون تعطي في التيفيا. الوغ هنا كتعطيك لو دروا باش تريكيبيري التيفيا بليس لي زوت فخي. شنو هما هاد لي زوت فخي؟ عندنا لو فخي دو ترونسبور, droit de douane, frais d'installation, frais de montage, le frais de pré-exploitation, le frais de préparation du switch, l'indemnité journalière pour le personnel en formation. Donc هادو هما اللي كل اللي تقريبا ديما كيكونوا. دونك نشرحوا بواحد بواحد. دونك شرحنا البري داشا, شرحنا لا تيفيا نو ريكيبيرابل, نزيدو نشرحوا لي زوت فخي. لو فخي دو ترونسبور سي بون راه باين, دروا دوان راه باينه. لي فخي دانستالاسيون دونك لانستالاسيون راه مازال ما بداتش, مازال ما دارش الديماراج هذيك لا ماشين. دونك راه غيدخل المونتاج جا هو راه سي بون راه غادي يدخل. لو فخي دو بري اكسبلواتاسيون, لو فخي دو بري اكسبلواتاسيون نعطيكم ان اكزومبل باش تفهموا الامور مزيانه. هو ديك لا ماشين باغ اكزومبل حنا جبناها درنا ليها ليسي, راه نسيت هنا بانه كاين لي فخي د ليسي حتى هما راه داخلين. دونك لو فخي دو بري اكسبلواتاسيون هي لا ماشين سي بون راه وقفات غادا تخدم. مي البروبليم سو كو هو ديك لا ماشين حنا كنشريو واحد لا سوم ديال واحد لي ماتيير بروميير وكنحطوهم باش نشوفوهم واش غيخرج لنا هذاك لو برودوي فيني اللي حنا بغينا ولا لا. دونك هادوك لي فخي هادوك هما لي فخي دو بري اكسبلواتاسيون. دونك افون ليكسبلواتاسيون هادوك حتى هما كنعتبرهم بارمي لو كو داكيزيسيون لانه لا ماشين مازال ما كتجينيريش واحد لافونتاج ايكونوميك بور لونتربريز. دونك مازال ما بداتش كتجينيري واحد لي ريسورس. Donc le frais de préparation du site. Donc le frais de préparation du site c'est rarement فين كتكون, مي فين غتلقاها مزيان بزاف وهو كيحط هذه المساله هذه ملي كنشريو واحد لانستالاسيون تكنيك ماتريال اوتياج. ملي كنشريو واحد الماتريال اوتياج اي اون سي بيان كو ماتريال اوتياج كتاخذ لنا واحد لا سوبرفيسي اللي كبير بزاف. دونك لا بريباراسيون دو سيت يعني هو هذوك الناس اللي كيحفروا لنا الارض وكيديروا. دونك هاد لوكو هو كيكون انكلي في لوكو داكيزيسيون. الا لاحظتوا بانه راه كياخذ لنا بانه لي بري كاملين اللي عندهم علاقه عندهم علاقه بديك لو كو داكيزيسيون ديال ديك لا ماشين باش دير امارش. دونك عندنا لي زيليمون لانديمينيتي جورناليير بور لو بيرسونيل اون فورماسيون حتى هذه كتدخل. هذه اللي من كنعطيوها هذه كتكون بانه كونسيرنو واحد لابير واحد الفورماتور ولا واحد فورماتريس اللي كنجيبوها باش كتفورمي لنا دوك الناس باش يوليو يخدموا في ديك لا ماشين. دونك هذا حتى هو كنعتبروا بارمي لو كو داكيزيسيون لانه الا ما فورماتش لنا دوك الناس راه ما غاديش يخدموا. دونك لا ماشين ما غاديش دير ان مارش سي بون. دونك هادو هما لي فري اللي هما انكلي. دونك لي زيليمون اكسكلي دو كو داكيزيسيون, لي زيليمون اكسكلي دو كو داكيزيسيون كاين اول حاجه عندي لي فري دينوغاسيون دو سيت. عندي هذه فين كتكون هذه الشرح ديالها باش نفهمو مزيان. دونك هنا كيقول لك بانه الافتتاح لينوغوراسيون
الا قلبتوا عليها غتلقاو بانه هي بحال لوفيرتور. دونك لوفيرتور ديال هذاك ديال لو ليو ديال اللي غتخدم فيه ديك لا ماشين. دونك كتلقاوها بحال هكذا تيل كيلي. دونك هي راه اكسكلي من الكود اكيزيسيون لو فري دوفيرتور دو نوفيل انستالاسيون. دونك الا لاحظتوا هاد لي فري دوفيرتور دو نوفيل انستالاسيون سيتادير كو لا ماشين راه ديجا دارت ا مارش، دونك راه غيكون اكسكلي. يعني اون فوا كدير لا ماشين ا مارش راه جو بو با انتيغري واحد لوكو ولا واحد لا. دونك لونسمون دو نوفو برودوي راه ديجا دارت ا مارش. لوكو ادمينستراتيف سي لونتربريز كي دوا سيبورتي هاد لوكو هادو. دونك سي الغوسورس هيومان ماشي بانه ماشي باغ ديبارتمون كونطابل. شونجمون هنا شونجمون. دونك هنا كاين فوط عاوتاني. دونك هنا عندي changement. Donc là, changement d'équipe de travail, coût de réorganisation. Donc changement d'équipe de travail, c'est-à-dire que la machine درت en marche le contrat de maintenance. دونك الا لاحظتوا معايا هنا في هاد ليكو كاملين، راه هما سون ديكو اللي كيجيو من بعد من الديماراج ديال لا ماشين. دونك سكيل فو روتونيغ هما اللي كندخل هما اللي كيكونوا افون لو ديماراج ديال لا ماشين. مي اون فوا كديماري لا ماشين كدير اماج الكريي دي زافونتاج ايكونوميك بور لونتربريز جو بو با انتيغري واحد لوكو. دونك جو بونس كو سي كلير. دونك هادي سي تري امبورطون، هاد لا بارتي راه سي تري امبورطون لانه سي كتكون ليي. دونك نهار لو جور د ليكزامان كيحط لك البارتي الاولى اللي كتكون بانه لا ديتيرماسيون دو كود اكيزيسيون. اي ا بارتير هاد لو كود اكيزيسيون tu vas comptabiliser la machine, tu vas calculer la dotation, tu vas travailler avec un autre يعني raisonnement اللي هو la comptabilisation par composant. donc الا كان عندك لو كود اكيزيسيون كان عندك خطا راه غيمشي لك كلشي خطا. سي بون. الوغ ندوزو لا comptabilisation qui est très important. donc le jour de l'examen كيقول لك comptabiliser la machine selon le CGNC, le code général de normalisation comptable, ou selon les normes internationales. Donc حنا عرفنا كيفاش كنديتيرمينو لو كود اكيزيسيون. الوغ سولون لو سي جي ان سي هنا غنعطيك دو كان اللي كدير واحد البروبليم حتى هي. عندنا لا تي في ريكيبيرابل وعندنا لا تي في نو ريكيبيرابل. دونك في الكان اللي كتكون عندنا لا تي في ريكيبيرابل كنديرو ايموبيليزاسيون ماشين. وشوف معايا فيغ اتونسيون. دونك هنا شنو درت البري داشا. البري داشا. دونك سيمون لو بري داشا. علاش درت البري داشا؟ لان في لا كونتابيليتي ديالنا حنا اون برون اون كونسيديراسيون كو لو بري داشا، اون نو برون با اون كونسيديراسيون لي زوتر فري اونغاجي بور ميتر اون سيرفيس ديال هذيك لا ماشين هذيك. مي وشنو خدينا عاوتاني ايطا تي في ريكيبيرابل دون ان كونتر دو تي في. دونك اون نا با انتيغري لا تي في هنايا، هنا الاور تاكس هنا تي في وفورنيسور دي موبيليزاسيون حطينا فيه البري داشا تي تي سي. دونك لور تاكس بليس لا تي في كيعطيني البري داشا تي تي سي فهنا. دونك علاش اختاريت الفورنيسور دي موبيليزاسيون؟ لانه حنا كنشريو اون ماشين ولا ماشين عارفين حنا كناخدو واحد الفورنيسور الا خدينا اكريدي. دونك كان اون يوتيليز هاد لو كونت هذا اللي سميتو فورنيسور دي موبيليزاسيون لانه خدينا اون موبيليزاسيون اللي كيكون في كلاس 1. دونك كنحط في الليبيلي سونو لو بلو كونطابل ماروكان. الوغ كندوز عاوتاني لا تي في نو ريكيبيرابل. دونك في لا تي في نو ريكيبيرابل كنحط ايموبيليزاسيون ماشين وكنحط في الكريدي فورنيسور دي موبيليزاسيون et sans prendre en considération le compte de la TVA car c'est déjà inclus هنايا le prix d'achat TTC. donc le prix d'achat كناخذو هنايا le prix d'achat TTC. علاش؟ لانه TVA non récupérable. قلنا ملي كتكون لا TVA اللي هي non récupérable لونتربريز كتدخل ديك لا TVA فين؟ كتدخلها مع لو كو داكيزيسيون ديال لا ماشين. دونك في هذا الكا هادي vous devez faire attention. donc je pense que c'est clair. alors هنا غندوزو اللي مهم هو لا كونطابيليزاسيون سولو لي نورم لي اس تي اف ار اس. دونك غنبداو عاوتاني بلا تي في نو ريكيبيرابل. دونك في لا تي في نو ريكيبيرابل لاحظ معايا شنو درت ايموبيليزاسيون ماشين ودرت في الكريدي فورنيسور دي موبيليزاسيون. ولاحظ معايا لا ديفيرونس هنا خديت لو كو داشا تي تي سي. دونك انا دونك جو فو كونساي باش تحبس الفيديو هنايا وتمشي تعاود تشوف لا ديفيرونس شنو ما بين البري داشا والكو داشا. علاش هنا خدينا البري داشا وهنا خدينا الكو داشا؟ لانه قلنا بانه في لي نورم انترناسيونال اون برون اون كونسيديراسيون تو لي زوتر فري اللي اونغاجي اللي انا سيبورتيت باش توصل عندي ديك لا ماشين. وبارمي هاد لي فري قلنا هما الترونسبور درودوان يعني هادوك لي فري اللي اون سيتي في الاول. مي علاش حطيت هنايا المونطو تي تي سي الكود داشا تي تي سي؟ لانه دخلت فيه حتى لا تي في دخلتها. دونك غيكون هنا المونطو اللي غيكون هنا هو غيكون هنا وما خديتش بعين الاعتبار ان كونت ديال لا تي في. دونك جو بونس كو سي كلير سا. الوغ
وفي لا تي في نو ريكيب، وفي دوزيام كا عندنا هنا دوزيام كا دونك عندنا هنايا عندنا تي في ريكيبيرابل. دونك هنا عندنا تي في ريكيبيرابل، لاحظ ما يخديش ايموبيليزاسيون ماشين، هي خديت هنا الكود داشا اور تاكس وتحتو حطيت لا تي في لانه كتكون تي في ريكيبيرابل. دونك انا عندي الحق دونك انا عندي الحق نريكيبيرا لا تي في. دونك ما عنديش جي با لو دروا باش نانتيغري لا تي في في لو مونطو ديال الكود اكيزيسيون سي بون. دونك كنحطها بوحدها، وفي الكريدي كنحط فورنيسور دي موبيليزاسيون كنحط المونطون اون تي تي سي، لو كو داشا تي تي سي. Donc la différence entre le prix d'achat et le coût d'achat, c'est que le coût d'achat est égal au prix d'achat de l'immobilisation avec les autres frais. Et les normes nationales كنخدموا في le prix d'acquisition, le prix d'achat, و في les normes internationales كنخدموا le coût d'achat ou bien le coût d'acquisition اللي هو égal le prix d'achat زائد les autres frais اللي عطاونا هاد لي نورم هادو عطاونا الحق باش ندخلوهم. دونك الا لاحظتوا معايا راه هذه هي لا بارتي الاولى. دونك كيلكو نوت. دونك اون ا لو كو داشا ايغال لو بري داشا بليس لي زوت فري، تي تي سي من تي تي سي باش نحول الاور تاكس كنضرب في 1.2. دونك ou hors taxe égale TTC sur 1,2. Donc vous devez faire attention avec ce point là. Donc ce qu'il faut retenir la différence entre les normes nationales et les normes internationales. Donc les normes internationales on a dit que بأنهم كنخدموا غير le prix d'achat on doit faire attention avec la TVA soit récupérable ou non récupérable. Donc pour les normes on travaille avec le coût d'acquisition, avec le coût d'achat. Donc le coût d'achat est égal au prix d'achat plus les autres frais qu'on a le droit de l'intégrer dans le prix d'achat, avec le prix d'acquisition باش نسجلو. Donc علاش كتعطينا لو دروا، علاش كيعطيونا هاد لي نورم هادو كان لو دروا باش نانتيغريو لي زوت فري، لان اون سيبورتي هادوك لي زوت فري، وملي كندخلوهم في لو كود اكيزيسيون كنربحوا واحد لي زانويتي، كنربحوا واحد لا دوطاسيون اللي هو واحد لافونتاج فيسكال اللي طالع بزاف. دونك ابخي ان شاء الله غادي غنبداو ان شاء الله في لابارتي الثانيه الى قدنا الوقت باذن الله، اللي غادي نخدموا فيها بانه لو طرافاي بار كومبوزون. Et on va calculer aussi la dotation pour faire la différence, pour savoir la différence entre la dotation de coût général de normalisation comptable et la dotation par les normes internationales. Et on va voir que la dotation, les annuités calculées par les normes internationales sont plus élevées par rapport aux dotations qui sont calculées par le code général de normalisation comptable. Donc pour cette raison لأننا كنطلعوا من le coût d'acquisition. Donc j'espère que لحد الآن يعني كانت هاد لي زيكسبليكاسيون كانت كلير. دونك الا كان شي تساؤل او اقتراح او لا شي حاجه ما مفهوماش تقدروا تخلوها في لي كومونتير. دونك غنحاول نحبس لا فيديو هنايا باش ما يطولش بزاف، وان شاء الله نتلاقاو في نوتر فيديو باذن الله، والسلام عليكم.